بقول لكل اللي بيسمعني خاصة الناس اللي هم ظروفهم صعبة، إن شاء الله آخر الشهر ده هتكون الدولة خلصت تدخلها لتقليل الأسعار بشكل مناسب. شهر 12 أو في نهاية شهر 12 هيكون حصل تقليل حقيقي لأسعار السلع الأساسية في كل مصر. لن يحدث تصعيد في الأسعار للسلع الأساسية ومطالب الناس مهما حصل، ومش هيحصل حاجة للدولار يعني، لكن نقول مهما حصل للدولار. انت ما تجيش مسؤول والدولة مسؤولة معايا. ماشي يا فندم؟ وعد إن شاء الله، وعد إن شاء الله. طبعا ده وعد إن احنا نحافظ على الأسعار دي، لكن الدعم ده يقدم للمواطن اللي هو يستحق هذا الدعم. فأرجو إن النقطة دي، وأنا لما بقول الكلام ده مش معناه برضو إن أنا بتكلم على إن أنا هزود الوقود عشان ما تفهمونيش غلط. صحيح لو هنعمل حاجة قبل ما هنعملها هنقول لكم عليها عشان الناس اللي بتسمعني في الأسواق وفي كل حتة تنتبه لكده. لو احنا هنعمل إجراء احنا هنقف نقول احنا هنعمل الإجراء ده. وانا بقول لكم ان خلال شهر او شهرين حجم السلع اللي احنا هننزلها كدولة عشان تخلي المعروض مناسب للمطلوب هيكون حجم معتبر، والاسعار بفضل الله سبحانه وتعالى يتم السيطرة عليها تاني. انا بقول بغض النظر عن سعر الدولار، بغض النظر عن سعر الدولار، وده التزام من الحكومة للشعب المصري. ورغم سلسال الأكاذيب ده مصر استيقظت بعد سكرة اللي كأنه عيد. ما احنا كنا بقنا عرضنا ليلة العيد، ما انت عارف يا مان. استيقظت مصر على طعنة جديدة، زيادات جديدة في البنزين والسولار ستتلوها زيادات في الكهرباء والغاز والمية وجنون في الأسعار يأكل الأخضر واليابس. مع ان أسعار الوقود انخفضت الشهر ده في الإمارات وعمان وفلسطين نتيجة لانخفاض الأسعار العالمية. لم يعد هناك مكان للطعنات في أجساد 90% على أقل تقدير من المصريين، وده اللي خلاهم يتساءلوا هو الليفل اللي بعد فقراء قوي ده اسمه ايه؟ اختفت كل مبررات زمان من إخوان وأهل شر ومؤامرات كونية، وبقي الرخيص عاريا كاذبا لا يجد آخر المتمسكين برجل بنطلونه اللي يستروه بيه. وأرجو من الحكومة مزيد من الجهد لضبط الأسعار. حاول حتى للمواطنين ورجال الأعمال والمستثمرين من فضلكم وقفوا جنب بلدكم مصر، وقفوا جنب بلدكم مصر 6 شهور بس، 6 شهور بس، وإحنا هتلاقوا الأمور إن شاء الله أفضل من كده بكتير. المرة دي ما اكدبش، 6 شهور بس أسلم الجزيرتين وانفخكم تاني. والنفخة جت في نفس تاريخ انتهاء ما يطلق عليها مهلة ال6 شهور اللي جت بعد مهل عديدة. لا تغيير في السنن الكونية. النفخة جت في ذكرى 30/6 اللي يوطي ظهره يتركب، ولما يتركب ويسكت يبدأ يتلسوع بعصاية الراكب فيسكت فيتضرب على مؤخرته فيسكت، أو يئن بصوت ضعيف فيشتد الضرب بعد أن اطمأن العربجي إلى أن الرفس لن يحدث. في نفس الوقت اللي البلد بتتباع والناس بتموت من الجوع حرفيا، وناس هتموت بإعدامات، وناس بتموت جوه السجون، وناس مطاردة خارج البلاد، يشتد الصراع بين فصيلي الثورة على مين السبب. اللي جاب السيسي وزير دفاع ولا اللي ساهم انه يبقى رئيس جمهورية في استحمار منقطع النظير. ويتزامن ده مع انشغال الناس اللي بتموت بفيديو غادة عبد الرازق. هل كانت قصدها تتصور ولا كانت سكرانة وما خدتش بالها؟ وهل عملت ده من نفسها ولا عشان تشغل الناس؟ يا ناس فوق فوق. في بلاد الآن يسمون الغلاء الفاحش للأسعار إصلاح اقتصادي، ويسمون بيع الأرض ترسيم حدود، ويطلقون على السفاح والخاين الديوث رئيسا صدى أحمد فرج. كفار قريش اتلموا على فرعون وسرقوا من قلب الوطن حتة. أبو جهل شخلل ريل الملعون وبنو النضير بيقسموا التورته. عاوزين نبي يا رب، عاوزين نبي يا رب ينجدنا من الورطة. الله غالب.